السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو كما كتشوفوا معايا غنديكم معايا لواحد البلاصه زوينه بزاف، ما شاء الله الطبيعه فيها زوينه صراحه. هذا الفيديو هذا قديم في الوقيته ديال الربيع كما كتشوفوا، ما شاء الله. هذا العام هذا كان الربيع بزاف وكانت الشتاء الحمد لله. عرفتوا يا البنات شحال ديال الفيديوهات اللي صورت بزاف وعندي في التليفون ديالي ومازال ما درت لهم المونتاج. شحال من فيديو زوين وخريجات هكا زوينين، ان شاء الله دابا نحطهم لكم في شي فيديوهات اخرين. مشينا للدار ديال عمي، شوفوا ما شاء الله الطبيعه تبارك الله، الورد البابونج والورد الصفار وبالعمان. هذا العام تبارك الله، الله يكمل علينا بالخير. هذا العام ما شاء الله كانت الطبيعه زوينه. وشوفوا معايا هاد الكتاكيت تبارك الله. المشيشه عند عمي ولدت ليهم، ولدت 4 ديال المشيشات. شوفوا تبارك الله شحال زوينين. هنا مساكن كانوا صغيورين، يلاه مازال ما حلوا عينيهم، يلا كيحلوا عينيهم وامهم خلاتنا نقيسوهم. شوفوا تبارك الله زوينين. وهنا يا البنات وقت الكوتي، المسمنات والحلويات كما كتشوفوا معايا. كوتي خفيف ظريف. وهنايا كنا كنوجدوا العشاء، اللحم بالبرقوق. درنا اللحم بالبرقوق والطعام وكسكسو بالخضره. هنايا خرجتكم معايا شويه حدا الدار تشوفوا الطبيعه، صراحه مناظر رائعه ما شاء الله.
البنات كنا طلعنا لواحد الجبل بعيد بزاف، ودابا الهبطه صعيبه الصراحه الهبطه، وكنت لابسه كما كتشوفوا معايا هنايا غير صنداله ومع كاين الشوك. وليني واخا هكاك المنظر من فوق الجبل ما شاء الله زوين. كنت صورت لكم من قبل، راه صورت معكم المنظر ديال الغروب. سمحوا لي بزاف على الاضاءه ما كايناش، حيت كما كتعرفوا في الدار كندير رينغ لايت، وهنايا ما كايناش الاضاءه. وكان هذا هو العشاء ديالنا. نتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم واستمتعتوا معايا، وشكرا لكم بزاف. تلقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله.